Fatihah. هذا خير عهدة الإنسان محمد صلى الله عليه وسلم إلى عليك بالقدر والشهادة والسلام عليك وأصحابك إلى سيدنا آدم وأمنا سيدتنا حواء وتنسلت والشفاعة والقاضي ولم جعلناها هنا بسبب ومجد الحمد والشهادة يا برمضان يكره قوتها ولا معزز ولا مول مع Bapak Abdul Rahman Mbah Ibu Bapak Sukandar almarhum Bapak Asli almarhumah Ibu Devi almarhum Bapak Mbah almarhum Bapak Nasir almarhumah Ibu Ardini Bapak almarhum Nasuddin Mbah Sastro Asli Bapak Yasir almarhum Muhammad Nahrawi Mbah Umar Said almarhumah Ibu Pak Amir Syahid itu Mbah Salim Ibu Asli Mbah Hati Mbah Haji Nawai almarhum Mbah Salam almarhum Fatihah Mbah Hasan almarhum Abdi Ahmad bin Nawawi Bidatul Nafisah Bapak Ibu Devi Rahmi Bapak Syamsuddin Mbah Taslim Mbah Isa Bapak Ibu Bapak Ilham Bapak Menati Ibu Ais Walidina Wailah Hawadi Syekh Abdurrahman Ajibai Ila Hafidh Muslim Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي خليه الوسيلة يا ربي خشعه بالفضيلة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارضى عن الصحابة يا ربي وارضى عن السلالة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارضى عن المشايخ يا ربي فارحم والدينا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم وارحمنا جميعا يا ربي وارحم كل مسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي واغفر لكل مذنب يا ربي لا تقطع رجانا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا سامع دعانا يا ربي بلغ لنا سرور يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم ترشنا بنوره يا ربي حفظنا وامانا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم واسكننا جنانا يا ربي اجرنا من عذابك يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارزقنا الشهادة يا ربي حلنا بالسعادة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي واصل كل مسلم يا ربي واغفر كل مؤذي يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم
وسلم بالمشافى يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي الغالب الوارث الطالب البعث الوارث المانح السالب عالم الكائن والبين والزائل والذاهب يسبحه الآبل والمائل والطالع والغارب ويوحد الناطق والصامت والجامد والذاهب يضرب بعزل ساكن ويسكن ببطله الضارب لا إله إلا الله حكيم أظهر بديع حكمه والعجائب بترتيب تركيب هذه القوارب خلق مخ وعظم وعضد وعرق ولحم وجلد وشعرا بنظم مؤتلب متراكب من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب لا إله إلا الله كريم بسط لخلقه بسط كرمه والمواهب ينزل في كل ليلة إلى سماء الدنيا وينادي هل من مستلب هل من تائب هل من طالب حاجات فأولي له المطالب فلا رأينا الختام قياما على الأقدام وقد جادوا بدموع سواكب والقوم بين نادم وتائب فخاف لنفسه يعاتب فابق من الذنوب إليه هارب فلا يزالون في الاستغفار حتى يكف كف النهر ذيول الفويق فيعودون وقد فازوا بالمطلوب وأتركوا رضا المحبوب ولم يعد أحد من القوم وهو خالد سبحانه وتعالى الملك أوجد نور نبيه محمد قبل أن يخلق آدم من الطين اللازب وعرض فخره على الأشياء وقال هذا سيد الأنبياء وأجل الأصفياء وأكرم الحبائب اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. قيل هو آدم قال آدم يحمده على المراتب قيل هو نوح قال نوح ينجو من الغرق ويهلك من خالفه من الأهل والأقارب قيل هو إبراهيم به تكون حجة على عباد الأصنام والكواكب قيل هو موسى قال موسى أخوه ولكن هذا حبيب وموسى كليم ومخاطب قيل هو عيسى قال عيسى المشرك وهو بين يدي نبوته كالحاجب قيل فمن هذا الحبيب الكريم الذي ألبسته خلة الوقار فتوجته بتيجان المهابة والافتخار ونشرت على رأسه العصائب قال هو نبي استخدمه من لؤي بن غالب يموت أبوه وأمه ويقتله جده ثم عمه الشقيق أبوه طارق اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أحضروا قلوبكم يا معشر ذوي الألباب
حتى جولكم رئيس معاني عجل الأحباب المخصوص بأشرف الألقاب الراقي إلى حضرة الملك الوهاب حتى نظر إلى جماله بلا ستر ولا حجاب فلما آن أوان ظهور شمس الرسالة في سماء الجلالة خرج به مرسوم الجليل لنقيب المملكة جبريل يا جبريل نادي في سائر المخلوقات من أهل الأرض والسماوات في التهاني والبشارات فإن النور المسؤول والسر المكنون الذي أوجدته قبل وجود الأشياء وإبداء الأرض والسماء أنقله في هذه الليلة إلى بطن أمه مسرورا أملأ به الكون نورا وأكله يتيما وأطهره وأحب إليه واهتز العرش طربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتنزيلا واستغفارا سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله فلما استدى بها الطلق بيد رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا ذاكرا حامدا كان البدر في تمام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى من ولأهل الكون أنس وسرور قد تجادنا يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك حضره يهنى المسائي فهزال اليوم الغرة واستقيموا بجمالي وقافي الحسن تفرد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ولنا البشرى
سعد مرحبا مستمر ليس ينفد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جاءت حسيني مرحبا حيث أوتينا عطانا مرحبا جمع الفخر المؤبد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جاءت حسيني ربي كل حمدي مرحبا مرحبا جل يا سره مرحبا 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 يا نور عيني مرحبا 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 جاءت الحسين مرحبا مرحبا بوجودي مرحبا مرحبا مصطفى الهادي محمد الله مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جاءت حسين مرحبا مرحبا يا رسول الله يا رسول مرحبا مرحبا بك إنا بك نسعد مرحبا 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 يا نور عيني مرحبا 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 جاءت حسين مرحبا مرحبا البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله بنا نجا سبيلي كي به أصحاب نور شاء ربي بلغنا بجاهي في جواري خير رمضان صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلاة الله تغشى يا الله أصحاب الرسل محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي
ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله والسلام مستمر يا الله كل حين يتجدد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. مولد صلى الله عليه وسلم بدون يد العناية معقولا بكفر البداية وأشرف بهذه القضاء وتلألأ الكون من نوره برده ودخل في عقد ببيعته من بين الخلائق من الخلائق كما دخل فيها من مضى أول فضيلة المعجزات في خمود النار وسقوط الشيطان ورميت الشياطين من السماء بالشهب المحرقات ورجع كل جبار من الجن وهو بسلطنته دليل خاطئ لما تألق من زناه النور الساطئ وأشرق في بائد الضياء اللامع حتى وما عسى أن يقال في من وسق القرآن وعرض عن فضائله التوراة والإنجيل والزبور والفرقان وجمع الله له بين رؤيته وكلامه وقرن اسمه مع اسمه تنبيها على علو مقامه وجعله رحمة للعالمين ونورا وملا بمولده القلوب الفاتحة إلى عبد الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه برحمتك المشهود إلى لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين من الأنبياء من الملائكة المقربين أشهد ذلك وعليك ورحمة سيدنا ومن سيدتنا حوامة سنة بينهما إلى يوم الدين ساداتنا وموالينا الباكرين وعمر وعثمان وعلي وإلى روح بقية صحابة القربة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. شاورنا لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا حسن إلى حوض الشيخ عبد القادر الشيخ محمد باب الشيخ وإلى حضرة مؤسس أن حضرة العلماء وإلى حضرة كي خلل بنك وإلى حضرة وإلى وارثنا على كل من المسلمين على الغور سلام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. khususan jamaah jenengan sama istighfar sama warga keluarga jenengan kabeh mugi-mugi kula dijaga Allah Subhanahu wa taala paring berkah wargane paring barokah sekarang muga-muga gak ada urusan dipermudah Allah Subhanahu wa taala ada
mungkin kalau disembuhkan Allah Subhanahu wa taala. Untuk ayat ini ya bikin enggak Siril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Astagfirullahaladzim, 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 astagfirullahaladzim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la manja min Allah illa ilayhi. La hawla wa la manja min Allah illa ilayhi. La hawla wa la manja min Allah illa ilayhi. La hawla wa la manja min Allah illa ilayhi. La hawla wa la manja min Allah illa ilayhi. La hawla wa la manja min Allah illa ilayhi. La hawla wa la manja min Allah illa ilayhi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Qadim, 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 ya Allah, ya Ya Sami' ya Basir, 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 ya Mubin ya Khaliq, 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 ya Habib ya Nasir ya Wakil ya Allah, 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 ya
حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا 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 حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا لطيف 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 أستغفر الله العظيم إنه كان غفارا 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 اللهم صل على سيدنا محمد الضغط حيلة أدرك يا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد الضغط حيلة أدرك يا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد الضغط حيلة أدرك يا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد الضغط حيلة أدرك يا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد الضغط حيلة أدرك يا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد الضغط حيلة أدرك يا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد أطلق الحيلة بيدك يا رسول الله اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما ونزيد سيدنا محمد الذي تنعل بالقدر أنا باجي بالقرابة مطلق الحوادث وتنال بالعباد وحسن الخواتيم وسسر الرحمة بالذكر وعلى أصحابه وإلى محادنا فاتنا هذا بسهولة معلوم الله اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما سهلا على سيدنا محمد الذي تنعل بالقدر ودعوة بالقرابة تقام بالحوادث ودعوة بالقرابة وحسن الخواتيم وسسر الرحمة بالذكر وعلى آله وصحبه في كل لمحة على مسجد بكل معلوم الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الذي تنحل بالقدر ودعوة بالقرابة تقام بالحوادث ودعوة بالقرابة وحسن الخواتيم وسسر الرحمة بالذكر وعلى آله وصحبه في كل لمحة على مسجد بكل معلوم الله اللهم صل على سيدنا محمد صلاة ترجينا بها جميع أعمالنا وتغفر لنا بها جميع الحاجات والطيب من السيئات وترفعنا عندك على درجات وتبلغنا مصائب من جميع الخيرات اللهم صل على سيدنا محمد صلاة ترجينا جميع أعمالنا وتغفر لنا جميع الحاجات وتبلغنا من السيئات وترفعنا عندك على درجات وتبلغنا مصائب اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا من الآفات وتغفر لنا الحاجات والتنسيئات ذاك درجات تبلغنا بأصل الغايات من جميع الحاجات
Ya Badi, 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 Ya Badi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم تنزيل قوم آباؤهم غافلون لا يعبد ولا نسيم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا وإيانا نغاني فهم مقرحون جعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا وغشيناهم فهم لا يبصرون فاستغرقنا عليهم يقول لا يؤمنون إنما ينذر من كذلك وخشي الرحمن بالغيب وبشرهم بمغفرة وأجر كريم إنا نعلم الموتى ونعلم ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين وضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما وعززنا بثالث قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الله من شيء قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من رسل المدينة رجل قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة لي الرحمن في ذلة ومن شرع نسيهم إني لفي ضلال مبين إني أعمت لكم فاسمعوا قيل ادخلوا الجنة وإلى قوم يعملون بما غفر لي ربي وجعلني من المؤمنين وما أرسلت على قومي من بعدي من جند من السماء وما كنا مرسلين إن نزلنا ساعة واحدة بينهم قومين يا حسرة على عباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا أن أولاد من القرون أنهم لا يهتدون وإن كلما جميع لدينا مهتدون فآية لهم الأرض الميتة وأحييناها وأخرجنا منها حقا وجعلنا فيها جنات من نخيل وعنب ومكنا فيها من النخيل ليأكلوا من ثمرها وعلى سيدهما فلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالوجود القديم لا شمس ينبغي لها أن تدرك القمر والليل سابقنا وكل في فلك يسبحون وآيات لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك الأشهر وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا يصرفون لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما آتيهم من آية ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال للذين آمنوا أنطعم من لم يشاء أو أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين لا ينظرون إلى صيحة واحدة تأخذهم فهم يخسرون ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينزلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما قال الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا منكرون واليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه
لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استقاموا فيها ولا يهتدون وما نعملهم نجس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر قرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم منها يأكلون فلهم فيها منافع ومشارب فلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون ولا يحزنك قولهم إننا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يروا الإنسان أنا خلقناه من نطفة إذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهن وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون الله أكبر الله أكبر الله أكبر يا ربنا وإلهنا وسيدنا أنت مولانا فانصر على القوم الكافرين الله أكبر الله أكبر الله أكبر يا ربنا وإلهنا وسيدنا أنت مولانا فانصر على القوم الكافرين الله أكبر الله أكبر الله أكبر يا ربنا وإلهنا وسيدنا أنت مولانا فانصر على القوم الكافرين حسنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت ابدا وتبعت عنكم السؤال لان منها حول حسنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت ابدا ودفعت عنكم السؤال بأن لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا ودفعت عنكم السؤال بأن لا حول ولا قوة إلا بالله العلي الحمد لله الذي أنعم علينا وأتانا على دين الإسلام الحمد لله الذي أنعم علينا وأتانا على دين الإسلام الحمد لله الذي أنعم علينا وأتانا على دين الإسلام بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يسيب السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يسيب السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سألتك يا غفار عفوا وتوبة وبقولي يا قهار خذ من تحيل سألتك يا غفار عفوا وتوبة وبالقول يا قهار خذ من تحيل سألتك يا غفار عفوا وتوبة وبالقول يا قهار خذ من تحيل وعاتب قلوب العالمين بأسرها علي والاسم قبل مسلمها نرد بك أنت من كل وجهة وللاسم أرمي من الموت بشر وعاتب قلوب العالمين بأسرها علي والاسم قبل مسلمها نرد بك أنت من كل وجهة وللاسم أرمي من الموت بشر وعاتب قلوب العالمين بأسرها علي والاسم قبل مسلمها نرد بك أنت من كل وجهة وللاسم أرمي من الموت بشر ما شاء الله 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 ما شاء الله
شاء الله ما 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 شاء الله يا جبار يا قاهر يا المجيد وارحمنا وارحم المسلمين ممن ظلمنا المسلمين وأنعم علينا وعلى المسلمين يا جبار يا قاهر يا المجيد وارحمنا وارحم المسلمين ممن ظلمنا المسلمين وأنعم علينا وعلى المسلمين يا جبار يا قاهر يا المجيد وارحمنا وارحم المسلمين ممن ظلمنا المسلمين وأنعم علينا وعلى المسلمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا عبدك وعبدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. عباد الله رجال الله أنيسونا بأجل الله وكونوا عونا لله فسنحظى بفضل الله وسنحظى بفضل الله ويا الله يا أنجاب ويا سلام يا أكبر وأنتم يا أولي الألباب تعالوا وانصروا لله تعالوا وانصروا لله سألناكم وللزلفى رجوناكم وفي أمري وصدناكم فشدوا حسبكم لله فشدوا حسبكم لله فيا ربي بسادتي تحقق لي إشارتي حسناتي إشارتي ويسكو ربنا لله ويسكو ربنا لله بكشف الحب عن عيني ورفع العين من بيني وتنسي الكيف عن عيني بنور الوجه يا الله بنور الوجه يا الله. صلاة الله مولانا على النبي الهدى جنة فمن بالحق أولانا شفيع الخلق عند الله شفيع الخلق عند الله. على الكافي صلاة الله على الشافي سلام الله بمحيي دين خلصنا من البلوى يا الله من البلوى يا الله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة يسألك عن ذكرها وخافض رافعها الجنة رجا وبست الجبال وكنتم فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا يمسكون فاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشاءون وحور عن سالف المخلوق جزاء بما كانوا يعملون
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح ممدود وعلم ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء وجعلناهن قرآنا أصحابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مسرفين وكانوا يصرون على الحساب وكانوا يقولون إذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم ونشركم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفعلون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء لجعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح اسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين هذا الحديث أنتم مؤمنون فتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغتم الحلقوم وأنتم حينئذ تعذرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون ولولا إن كنتم غير مدينين تأتونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فرحمة نعيم وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وسلسل الجحيم إن هذا لهو الحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فروج ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم من عذاب السعير وللذين تعملون ربهم عذاب وجهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شيئا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها موج سألهم خزنتها لم يأتيكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لا كنا نسمع ونعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق واللطيف الخبير والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فهي هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم وكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما ينسبون إلى الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي وجد الله يحصره الرحمن الكافرون لا يؤمنون أمن هذا الذي يرزق من أمساس الأسماء قلته في عقبال الرد أفمن يمشي مقيما على وجهه أن يمسي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي يشاء وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه ترجعون ويقولون متى هذا بعد إن كنتم صادقين قل إنما علمه عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوا زلفة سيئة الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل آية أحد يوم معي رحمنا يؤتي الكافرين من عذاب أليم قل الرحمن آمنا به وعند توكلنا فسيعلمون في ضلال مبين قل أرأيتم أصبح ماؤكم غير فمن يأتيكم بماء معين
لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. Bahwa tahlil sepagi, sedikit lah pasti terbawa. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la Muhammad la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah ala nabi sallallahu. La ilaha illallah ala nabi sallallahu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa salli alaihi wa sallim. اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل عليه صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده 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 سبحان الله العظيم. Ya Allah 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 ya Rahman ya Allah ya Rahim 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 ya Allah sallimna fid dunya wal akhirah ya Allah sallimna fid dunya wal akhirah ya Allah sallimna fid dunya wal akhirah ya sallallahu ala Muhammad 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 sallallahu اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لم يلد ولم يولد ولم يكن له لا إله إلا الله السلام عليكم Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin Muhammadin fi kulli waqtin wa Muhammadin fil malaa'ikati wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajmain. Allahumma ij'al wasi'an taqabbal amin yasin amin al-azim wa ma 'allamna min la ilaha illallah Allahumma bihamdika wa ma sallamna ala sayyidina Muhammadin fi hadzal nazilatan rahmatan minka nazilatan rabbana sadaqatan mutaqabbilatan min rabbina wa nusbiha habibina wa syafi'ina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wal mursalin sallallahu wa sallamu alaihim ajma'in wa ila arwahi ahli baiti tahirin wa azwajihi tahirati wa ummahatil mu'minin wa ila arwahil khulafa'ir rasyidin wa jami'il ashabi ajma'in wa tabi'in ala hum bi ihsanin ila yaumiddin wa ila arwahil a'immatil mujtahidin wa muqaddidin ila amilin wal muqaddidin wal qurra'i wal mufassirin wa ahli ta'atika wa ahli ta'atika ajma'in wa ila arwahi abaina amin wa syekhina bima ila arwahi subur min muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat dan auliya sayyidina sayyidina khususan Rahman wa ya Sim Soib dan Asman Asmanun Ibu Devi wa Suud Tim Amin wa Ibu Ni wa Sastro wa ini ya amin Amin. Wa Ibu
Iya. Harsi. Ibu. Nah. Itu bisa. Allah Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al quburahum Allahumma maghfirata wa syafa'ata ala al-qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minat irfa' lahum darajat wa dha'if lahum al-hasanat wa sayyi'at ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin Allahumma Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzu billahi Amin amin amin. Monggo. Amin. Berarti itu ya. Amin amin. Amin amin amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tikkil qulubi wa dawaiha wa
ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وبدائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم ولله الأسماء الحسنى والله الذي لا إله إلا أنت يا الله يا رحمن يا رحيم يا مليك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قبيل يا باسل يا خفيف يا رفيع يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا عليم يا عادل يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيم يا حسين يا جليل يا كريم يا رقيب يا متقي يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا باقر يا شهيد يا حق يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا محسن يا مبدع يا معين يا محيي يا مؤمن يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واحد يا أحد يا صلاة يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا أخير يا ظهير يا باطن يا والي يا متعالي يا قلب يا تواب يا كريم يا عفو يا رؤوف يا ملك الملك يا ذا الجلال والإكرام يا مقسط يا جميع يا غني يا مغني يا مني يا ضر يا نبي يا نور يا هادي يا هادي يا باقي يا ولي يا رشيد يا شهر يا الله لا إله إلا الله الموجود في كل زمان لا إله إلا الله الموجود في كل زمان لا إله إلا الله المعبود في كل مكان لا إله إلا الله المعبود في كل مكان لا إله إلا الله المذكور في كل لسان لا إله إلا الله المذكور في كل لسان لا إله إلا الله المعروف بالإحسان لا إله إلا الله المعروف بالإحسان لا إله إلا الله كل يوم هو في شان لا إله إلا الله كل يوم
ilaha illallah al-aman min zawalil iman. La ilaha illallah min zawalil iman. Min fitnatis syaitan ya qadimal ihsan ya qadimal ihsan. Maka alaina min ihsan kal qadir ya Hannan ya Hanan ya Mannan ya ya Rahim ya Rahim ya Rahman ya Rahman ya Ghafur ya Ghafur ya Ghaffar ya Ghaffar yaghfir lana ighfir lana warhamna warhamna anta khairur anta khairur rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa bil haqqi yudhhirahu ala dini kulli. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Para ustaz, para sederek sedaya jamaah Istighosah Malam Ahad ingkang sanget kula hormati. Alhamdulillah kula panjenengan sedaya saged kepanggih malih rutin iki walaupun kadang-kadang dielok karo ngantuk-ngantuk pancen waktune dalu taman surgane Allah sing ing donya niki diantara wonten 3. Masjid, majelis zikir dan majelis ilmu. Alhamdulillah kula dalu kalau jenengan sedaya niki dalu niki ada di 2 tempat taman surga. Ada zikir sudah kita lakukan, majelis ilmi sekarang kita dengarkan bersama. Mudah-mudahan bermanfaat. Amin. Para sedherek ingkang sanget kula hormati, sak mangkin niki disampaikan oleh Gus Udin bahwa sudah masuk bulan Maulid. Sehingga bulan ini bulan di mana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dilahirkan. Junjungan kula panjenengan sedaya, pepunden kula panjenengan sedaya. Beliau manusia yang sangat kita cintai. Insya Allah kula panjenengan sedaya cinta ke Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Cinta kula panjenengan sedaya setunggal teng pangeran. Namun loro kan Kanjeng Nabi. Niku gak kena ditolak, gak kena diudik-udik niku pun. Nggih. Nek sampai niki meleset keliru, cinta niku diarahkan ke yang lain, wah, niki gak tepat nih. Sehingga cinta kula panjenengan sedaya setunggal ke Allah sampai kali kan mesti Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diceritane zaman Kanjeng Nabi wonten sahabat jenenge Sauban. Sauban niki suatu ketika Kanjeng Nabi ini kepanggih Sauban dalam keadaan kuru awake, pucet, lemes, wis gak berdaya kaya ngoten. Kanjeng Nabi taken teng sahabat Sauban iki. Sauban, apa ya? Sakit kan? Dari Sauban, mboten Kanjeng Nabi. Kula mboten sakit. Cuma kula niki berpikir termenung ngangen-ngangen sampai kayak ngeten iki mboten kula sakit kula ngangen-ngangen napa to kula niku sakit terus kumpul jenengan niku jape Bapak nggih sakniki teng donya kula sakit ningali jenengan tapi benjing teng akhirat kula niki seandainya mlebu surga terus Bapak niku kemungkinan nggih tebih kali jenengan kula ngadap jenengan dhuwur. Niku nek kula mlebu surga, nek kula nang neraka, jelas mboten sakit kepanggih jenengan. Makane kula ngangen biyen apa kula
Mungkin boten kapanggih jenengan kula yo napa kula niki. Zat akhiripun ningali sauban sing cintai kaya ngoten kan Kanjeng Nabi, akhirnya turun ayat sing Allah Subhanahu wa taala sing maksudnya adalah bahwa orang-orang yang cinta kepada Allah dan kepada Rasulnya linjing pada dikumpulkan oleh Nabi oleh tiang-tiang soleh wonten surganya Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga kula panjenengan sedaya cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam. Keluarga monggo diarahni tidak cinta tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun sampai cinta kula teng liyane ngalahni cinta tentang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mur Bapak para jamaah sedaya ingkang sanget kula hormati. Wonten setunggal kita yang malik akan cerita niki pendeta karena cinta ini ke Nabi ya. Cinta ke Nabi itu sakit malik segala-galanya. Pendeta zaman Nabi niki si Nabi tasik gesang niki kalau Islam betul purun ini pendeta mana kalau gue sana gak gelap tapi dewa ini ngerti loh kitab-kitab niku bahwa Nabi niku ciri-cirinya niku sesuai Rasulullah SAW itu benar tapi dia kalau Islam betul purun. Setelah dia kasih cerita setelah Nabi wafat okay. Setelah Nabi wafat jarak beberapa hari pendeta ini kepengin ini mboten ngerti pendeta ini mboten ngerti nek Nabi wafat sehingga pendeta tadi madosi Nabi ke Madinah sampai di Masjid Madinah, pintu Masjid Madinah. Pendeta niki salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum ya Rasulullah. Terus pendeta dijawab kali Sayyid para jamaah sedaya masjid. Waalaikumsalam. Sayyidina Ali ngajak bidang ngajeng masjid. Kita kon. Enten perlu apa sampean? Aku kepengin ketemu Rasulullah. Ini pendeta sing awal boten pun mlebet Islam. Akhirnya kepengin iki kepanggil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dijawab Sayyidina Ali. Telat sampean. Napa Rasulullah pun wafat. Kaget ya. Akhirnya dewa ini langsung takkan datang Sayyidina Ali. Kaifal Islam? Ya apa caranya kalau mlebu Islam? Qul asyhadu an la ilaha illallah. Akhirnya kalau Sayyidina Ali diutus baca syahadat. Sak sampune pendeta niki mau syahadat dari matur malih. Aku kepengin weruh jubahe Kanjeng Nabi. Tapi damai meyakinkan ini. Dewa sing kurang yakin, damai meyakinkan. Aku pengen roh jubahe Kanjeng Nabi. Akhirnya Sayyidina Ali ngutus Bilal wangsul. Bilal ben sanjang, ben kondo teng Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha. Sanjang lek mundut jubahe Kanjeng Nabi. Akhirnya Bilal berangkat ke Sayyidina Aisyah. Sampai griya matur Nyai Aisyah, kula diutus Sayyidina Ali mundut jubahe Kanjeng Nabi. Dibuka lemari Kanjeng Nabi, jubahe dipundhut. Aisyah nangis. Aisyah nangis gerung-gerung sebab napa? Ingat Kanjeng Nabi. Nangis dheweke ketika nyekel jubah Kanjeng Nabi. Ambune jubah niki ngeling-eling teng Kanjeng Nabi. Ambune melekat ke jubah. Nangis. Akhirnya jubah diparaknya Bilal. Ketika jubah diparaknya Bilal, akhirnya Bilal nggih ngoten nangis nyekel jubah niki. Tapi eling Kanjeng Nabi.
Sak sampun niku Bilal teng masjid. Jubah diparing Sayyidina Ali. Subhanallah. Sak masjid sedoyo nangis. Napa nangis sih? Ingat Kanjeng Nabi. Cinta Kanjeng Nabi. Sehingga sedaya jamaah niku nangis oleh ambune jubah niku. Jubah diparingaken teng tiyang Nasrani sing pendapat Islam. Dicekel, diambung-ambung. Terus tiyang Nasrani sing pendapat Islam. Bener iki bener iki. Ambune iki bener sesuai dengan kitab-kitab Injil, kita Taurat iki ono iki. Ambune wis tertulis bener iki. Nabi Muhammad bener hak iki gak salah iki. Didelok jahitane Subah kono 12. Bener iki. Ndak kitab-kitab wis tulis jahitane iku sampe jumlah wis sesuai tempel-tempelane. Nangis kabeh sak masjid. Karena apa? Ingat jeneng. Marang yang Nasrani ini matur malih. Aku kepengin resariane Kanjeng Nabi. Aku pengen resariane Kanjeng Nabi. Akhirnya diterakan dari Bilal. Karena Bilal nasari Kanjeng Nabi. Akhirnya diterakan resariane Kanjeng Nabi. Tutuk sarene Kanjeng Nabi. Tiyang niki wong matur. Ya Rasulullah. Kula kepengin kepanggih jenengan, tapi wis gak kepethuk. Jenengan itu mboten wonten. Kula cinta saking jenengan. Kula kepengin teman kumpul jenengan. Akhirnya donga teng Allah. Ya Allah, kula mboten saged kepanggih wonten donya teng Kanjeng Nabi. Kula kepengin panggih wonten barzah. Wonten kubur bersama Kanjeng Nabi ya Allah. Ya Allah, kula kepengin kepanggih kubur Kanjeng Nabi wonten alam barzah ya Allah. Saat niku juga Allah nyabut nyawane tiyang niku nyungkel tiba wafat pisan mati. Mati ini husnul khotimah. Ketlebu Islam, tapi karena tertarik cintai Kanjeng Nabi sehingga mati ini benar-benar tidak makan Kanjeng Nabi. Insya Allah kumpul Kanjeng Nabi bahasa dengan alam bahasa ini. Makanya insya Allah kalau panjenengan sedaya cinta Kanjeng Nabi, maka ada maulid ini kita main di bulan maulid ya, pun ngendeng nih diusahakan seketika ada waktu, ketika ada kesempatan ya, dijerei maulid Nabi ini. Sebab wonten niku setiap kali makom kados wau niku Kanjeng Nabi niku hadir. Nggih. Wonten ceritane namanya ya Hamid. Ketika yang Hamid niku walimah jamaah sedaya tibaan ya. Pada tiba sedaya wonten ya As'ad Samsul Arifin, wonten ya Ahmad Siddiq, wonten kiai-kiai sepuh lan jamaah sedaya. Kathah. Ketika makom pas makom ya Hamid niku sedaya ngadeg ya Hamid mboten kuat ngadeg. Ya Hamid niku lemes tertunduk meneng. Mboten kuat ngadeg. Sedaya ngadeg. Sak sampune makom selesai, acara pun buyar, jamaah pun wangsul sedaya katon kiai-kiai sepuh. Ya As'ad Samsul Arifin iki takon datang. Ya Hamid. Kiai, jenengan ku yo napa? Kok mahal kiyang, kok jenengan boten ngadeg yo napa boten hormat Nabi wae. Siapa ya Hamid yo napa? Yo napa kula sakit ngadeg, kula boten kuat ngadeg. Kanjeng Nabi hadir wonten ngajeng kula. Kula lemes, akhlak kula ilang. Ilmu kula ilang, tenaga kula ilang, kula boten sakit apa-apa. Kanjeng Nabi hadir wonten ngajeng kula. Kula boten sakit apa. Ya saking punika makanya beliau niku lek sering dipakai sholawatan ya, makhlukiyah dan sebagainya. Insya Allah Nabi sering hadir di tempat ini. Muga-muga kula panjenengan sedaya walaupun zahire boten sakit kepanggih Nabi, boten ketinggalan Nabi sak mangke niki dunya niki, muga-muga menjenengan akhirat kepanggih niki. Mungkin sak mangke niki
hijab ya istilah penutup ati kula jenengan niku kathah kandel sehingga betul sakit kepanggih nabi pantes boten bersih kula jenengan sedaya niki tapi muga-muga bijing tetap dikubur kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam Gusti jamaah kula niki sedaya pada kula panjenengan sedaya muga-muga diselamat Allah Subhanahu wa taala diparingi barokah sedaya niki Binjing-binjing kula suwun ketika acara ngeten malih kantosan sing ngomong iki pun kula tok mari mulai ngaten rencana nggih sakjane padha mawon kula jenengan iki gak ono sing pinter gak ono sing luwih gak pinter sadaya padha kebetulan ae kula niki sing rambuté paling putih dhisik nggih kula paling tuwek masalah ilmu padha nggih masalah ilmu kula jenengan padha nggih wis pernah sehingga wis gak ono sing paling pinter gak ono paling gak ono guru gak ono murid begini kabeh padha sak kancoan iki wis padha ae padha kabeh gus-gus kabeh alhamdulillah nggih sehingga sebenarnya malih nek kula ngomong ngaten iki kula gak pola ning guru makane iki gantian nek sakit bini-bini niku nggih mboten enten sing guru saking mawon iki ilmu mengalir mudah-mudahan kula jenengan sakit mengambil hikmah wonten kurang lebih pun nyuwun pangapunten kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.